لهم تاع سيوفي. شوفوا بديت لقيت هذا كبير عليه، كبير على الاخر، parce que هذاك ضيق، هذا يرفد مليح. يوتيوب ما فيش بريستيج يوتيوب، ما شاء الله. هما هاد البلاطو، شوفوا لي شحال شباب. Coucou، سلام البنات، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في قناتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. لاحيكم بزاف شباب هاد ال vlog. ديتكم معايا واحد البلاصة ديكوفريتها، جنة فوق الارض ما شاء الله. بالكم كي تروحوا لها vraiment تنفسوا رواحكم، تحسوا هكا، تحسوا روحكم تنفستوا quoi. هاد البلاصة جاية في تيبازا عين تاغوريت، normalement هكا يقولوا لها، restaurant Les Oursins. البنات حطيته لكم déjà في الانستغرام، mais الانستغرام فيديو يجي شوية قصير، ماشي بالتفصيل كيما اليوتيوب. هنايا نحطه لكم بالتفصيل، نصوره لكم بالتفصيل. واللي ما يشم تبعتني في الانستغرام نقولها روحي تبعيني دوك، parce que راني نحط فيه يومياتي، نحط فيه des stories حصريه، و des fois نسبق لهم الاحداث ماشي كيما اليوتيوب. ويلا نبداو ال vlog تاع اليوم على بركة الله. البنات ديتكم معايا ال restaurant Les Oursins اللي جاي في تيبازا كيما قلت لكم. شوفوا اللي راهي حابة تروح تريح راسها، اللي حابة تروح هكا تخرج مع راجلها يريحوا راسهم غير وحدهم في ال calme، في عندكم une vue شابه، النقا، l'accueil الله يبارك، تروح لهاد البلاصة tout simplement. شوفوا لي هذيك الطبيعه، شوفوا لي ما شاء الله. هاد ال restaurant مختص في المأكولات البحرية. البنات اللي يحبوا الحوت، حابين ياكلوا الحوت، يروحوا له. كاين واقيلا عفايس اخرين، mais هو الاختصاص تاعو الحوت، تسمى تلقاو غير الحوت معمر. اللي حبيتوها تاكلوها، جو اللي تشهيتوها تلقاوها عندهم، عندهم كل خير. والعفسه الحلوة في هذا ال resto c'est que تحسوا راحكم راكم تدوروا في دار جدكم، حق الله غير تقول كي تدوري في دار جدك، تلقاي الحوايج منشورين، العجايز اللي تحت يطيبوا في المطلوع، يكسروا معاك، يعطوك les recettes، شغل انتي راكي العروسة تاعهم tout simplement، هكا تحسي روحك عندهم. ما كاش الغاشي معاكم، شوفوا لي ال calme، parce que ما يعرفوش بزاف ناس. على بالكم déjà من برا ما يبانش الشباب، كيما تدخلوا له لداخل ما يبانش كامل ال charme ديالو، سما الناس ما يعرفوش مليح. وزيد بزيادة les prix تاع الحوت في الجزائر على بالكم بهم باللي غاليين البنات، تسمى الناس ما يروحوش ياكلوا الحوت بزاف عندهم، les prix تاعهم يجوهم طالعين يجو. Mais الواحد يطملها البنات هكا خطره على خطرات، تدي معاك surprise ولا انت وراجلك راسك وراسو في هذاك ال calme، حاله ما كاش كامل غاشي معاكم، تريحوا راسكم، vraiment تريحوا روحكم. ونروحوا للماكله البنات. كوموندينا soupe de poisson، salade، les crevettes، ماما كوموندات بايلا، كلش بنين. ماكلتهم 10 على 10 كامل كامل كامل، اي حاجة تقناها بنينه. كوموندينا même بوراك تاع les crevettes بنين، ولا jus d'ananas. هذا البنات اذا رحتوا قولوا له يدير لكم jus d'ananas parce que 100% naturel و grave بنين. وين قعدت انا البنات كيما شفتوا محلولة، نسمه البحر تدخل لكم. انا شوية برد، وكاين لي فوقي، l'étage لي فوقي جاي مغلوق بالزجاج، يعني تشوفي la vue تاعك mais ما يدخلكش البرد. اللي عندها دراري ولا مبرده تطلع الفوق، وكاين même لتحت كيما شفتوا في الدخلة، même هذاك الجنان تقدروا تقولوا لهم نقعدوا فيها، ونصور لكم les fleurs، تقعدوا وين حبيتوا. وهذا لاتاي جابوه لنا من عندهم، كي تكملوا الفطور تاعكم ولا العشاء تاعكم يمدوا لكم لاتاي يضيفوكم به. عندهم même les desserts، les gâteaux البنات، crème brûlée، تيراميسو. سما اللي ما عندهاش دراهم باش تفطر الحوت تروح تقول لهم اعطوني dessert ولا تاي، وهذا ما كانوا تستغلي هذيك القعدة. موراها رحنا directement le Printemps البنات، حبينا نشوفوا واش كاين واش ما كاش، نشرو عفايس للعيد، نشرو الفال. ما على باليش المراة دائما دير سبب باش تشري الماعن، الفال تاع رمضان، الفال تاع العيد، الفال تاع العيد الكبير. وهي رايحة لقيت هاد المقالي يديروا 19 mille normalement، بزاف حلوين. ولقيت هاد les plateaux البنات، هادو تاع عيد من الاخر، هادو بزاف شابين عجبوني. هكا تحطوا des frites، تعمروه des frites ولا تعمروه les brochettes، ما باش واش ديروا نتوما مع الشوا، تقدروا ديروه فيه واش تحبوا، parce que كبير ويجي في وسط la table، يزين la table. جابوا لكم même هادوك تاع الشوا، هادوك طوال، دوك نوريهم لكم في la vidéo هادي البنات. وهادو عجبوني اللي عندهم des terrasses البنات، تاع الصيف تاع الربيع، تخرجي هكا service تاعك تخرجي على برا. En plus les prix تاعهم raisonnables، راني قلت لكم كل واحد وكيفاه. هادو ما كانوش دايرين فيهم بزاف les prix، mais انا قلت لكم 19 mille، 15 mille، على حساب 30,000، ماهمش غاليين بزاف. الحاجة المليحه تدي شحال حبيتي، زوج، ثلاثة، أربعة، كيما حبيتي. وانا عجبوني هادو هما اللي قلت لكم تاع الشوا البنات، جاي طويل بزاف، تسمى غير طيب يطيبوا les brochettes تحطوهم directement تماك. Mais قالت لي ماما ضيق شويه. دوك نوريكم واش ديت. انا ديت واحد عريض هذا اللي هو في ال chariot ديتو، ديت هذاك تاع les frites هكا باش نحطهم في العيد في وسط la table، يجوا بزاف شابين. شوفوا في la vidéo الجاية باذن الله ندير لكم مشتريات اللي شريتهم للعيد، يعني نعاود نصور لكم هاد les plateaux مليح، نزومي لكم parce que على بالي ما شفتوهمش مليح، نعاود نصورهم لكم ونقول لكم les prix ديالهم. وهنا رحت لارديس لقيت les pyjamas هادو تاع رجال، عبالك حيروني، يبانوا تاع ما باليش تاع اطفال تاع نساء، فهمت كيف داولهم des pyjamas. La première fois نشوف des pyjamas تاع رجال هكا بالميكيات، ما فنلقى غير simple. Alors اللي حبات تشري بيجاما راجلها تروح لارديس يضحك عليك كي تجيبيها له. انا نقول لك pardon البنات، هاد les pyjamas تاع رجال تلقاوهم في Family Shop في بليده ماشي في ارديس. ومن بعد دخلت للدار قلت ندير une douche هكا، une bonne douche. عباكم عندي بزاف ما درتش السيروم تاعي تاع سوغيلا، حبيت نوريه لكم parce que la dernière fois سقسيتوني بزاف عليه. ماذا بيا البنات مادام راهو جاي العيد نوري لكم les bons plans والعفايس اللي خرجوا عليا البنات. La dernière fois درت لكم سيروم تاع le visage اللي بزاف شكروه، بزاف هايل، عندي عامين وانا نستعمل فيه. وهذا كيف كيف البنات، بديتهم كيف كيف، كي تاع le visage كي تاع شعر. هذا طول لي شعري حاله. شوفوا بكل صراحة وبكل مصداقية وليسياتو تكومونتي تحت la vidéo parce que هايل. شوفوا يطول لكم شعركم، يسقمهم لكم، يعمر لكم فراغات اللي عندهم فراغات وهذيك صدفيه وما على باليش، هذا يعمر لكم شعر super bien، ينقص لكم تساقط الشعر، يطوله لكم، يعمر لكم فراغات. وبالكو ديروه في جبهتكم البنات، تقدروا ديروه même في حواجبكم اللي عندها حواجبها فارغين تقدر دير في حواجبها. هايل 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 روعه. وعلاه راني نوريه لكم دوكا parce que سوغيلا راهي دايرت لكم promotion تاع العيد البنات، تسمى profitez. انا هاد les deux راني كملت الاول وال deuxième فيه قطرة، vraiment قطرة. ال promotion تاعها في بلاصة ما تدو واحد ب 350 الف راهي دايرت لكم زوج ب 350 الف parce que جاي العيد. والرابط الطالب رايحة نخليه لكم في ال commentaire الاولى كالعادة البنات. اللي حابة دير commande عليه واللي حابة تهلا في شعرها تبروفيتي من هاد la promo. ودائما نقول لكم البنات اللي حابة تسرع تطويل الشعر تاعها دائما تهلا في ماكلتها. اذا ما تهلايش في ماكلتك روحي شري des vitamines. اذا تعرفي روحك ما عندكش l'appétit وما تاكليش مليح وما تاكليش عفايس صحيين، اشري multivitamine oméga 3 باش شعرك يولي يتغذى من الداخل ومن برا. وقولي لي اذا ما طواش شعرك مور هاد العفايس اللي ديريهم. Vraiment انا شعري كيفاه كان وكيفاه ولا، même تفرتي كي طوالو كي تشربي des vitamines. ودائما نقولها لكم نعاودها لكم البنات، ماكلتنا ما ولات فيها حتى فايده، خضرتنا ولات فيها دواوات، ماكلتنا ما فيهاش فايده. سما لازم تعاونوا le corps تاعكم ب multivitamines اللي تشرو من عند ال pharmacien بلا ordonnance، وتشرو الاوميغا 3. الاوميغا 3 مهم جدا لهرمونات المراة، سما شربوا حياتكم complet parce que oméga 3 ما كاش بزاف في الماكلة، كاين في l'avocat، كاين في الحوت، وحنا ماناش ناكلو l'avocat والحوت كل يوم. و même كي تاكلي كل يوم ما تقدريش تدي هذاك ال pourcentage اللي يسحقوا le corps تاعنا. تقدروا تلقاوها في المكسرات et tout mais. يعني قلت لكم البنات افضل حاجة ديروها لجسمكم surtout للمراة تشربوا اوميغا 3 دائما. راكم تعرفوا القور دائما يمشوا ب les vitamines، حنا تاني لازم نمشوا ب les vitamines parce que لا غالب الخضرة ما فيهاش فايده، ما فيهاش des vitamines. سما عاونوا رواحكم، عاونوه عاونوه. بعد ما دوشت وجدت la valise تاعي البنات، شربت قهوة عند شوشيتا كانت دارت لنا كيما شفتوا des pancakes. ومن بعد حكمت الطريق، سيقت لها الدار قبل ما نحكم الطريق بهلاك وتقولوا. ومن بعد حكمت الطريق رحت لدارنا البنات، تسمى les vlogs جايين رايحين يكونوا في دارنا. وجدوا لي رواحكم وخلاص البنات، راح نوريكم مشتريات اللي شريتهم في الجزائر، نوريكم تجهيزات العيد او قريب العيد ان شاء الله، ونبدا معكم les routines من الدار. وان شاء الله نقدر ندير لكم des recettes parce que راكم طلبوا مني بزاف des recettes. وان شاء الله la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم البنات، ما تنساوش تخلوا لي j'aime، تعليق شباب، وتفعلوا زر الجرس، واللي ماهيش مابونيه تخلي abonnée. سلام.